وصيفة السيف. شكرا لحمد بن فريح، تواصل معنا باسم منصورة، وكذلك الزميل محمد بن بريك اللي دائما ما يكون حاضر معنا بكل ما يجري في أرضية الميدان، فشكرا للجميع. أبو نواف، أخطر الأسماء هتان وكذلك قري الظبي. نعم فعلا أخطر اسمين من حيث معطيات المشاركات الأخيرة هن هتان وقري الظبي، كذلك النعامة، كذلك أيضا بعد ما تابعنا كل النتائج والكل باستطاعته تشكيل الخطر وانتزاع المركز الأول في كل الأشواط. الليلة نتوقع الهورية بعد ما ظهر شعار الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز وقطفة رمز الجعدان، موجودة عندهم الهورية ونفس المضمر، ونتمنى إن شاء الله أن تكون من الأسماء. وهذا الشيء يفرحنا يا أبو ثامر، تنوع الشعارات وتوسع مساحة المنافسة. كذلك أيضا نبارك للأنيق ناصر عبد الله المسند دخول الليلة بعد الوعكة الصحية وانتقال صفقة دليل على حرصه وأنه يكون اسمه موجود في السيف ويعزز شعاره. وكذلك أبو ناصر وش اللي دخلت معك الصحية؟ هدن المسند اللي تحت دار تعرض محمود الوهيبي ما راح تعرض الوعكة صحية، ولكن عوض الآن بمشترى اختصاص، وعندهم الأول موجودة اللي هي عكاشات، اتمنى له ان شاء الله نرى. وشعار الهديف ايضا من الشعارات التي لا تغيب عن اشواط السيوف، عزز ليله البارحه مشتراه واعطانا ايضا كمتابعين بعد اخر للتنافس، حماس اكثر وبعد اخر للتنافس. هذه ابرز الاسماء. وكذلك هجن المرقاب عندهم نوع، عندهم نايل وعندهم طليعه، ابرز اسمائهم الموجوده. والشوط ايضا بيكون من بدايته يمكن في حرق اوراق وقر وكذا وشغل. طيب كم التوقيت الزمني للشوط؟ والله اتوقع هذا الشوط يمكن يصل الى 18 15 حولها في مهرجان مؤسس تعويض 12 26 العام. شوط الليله 15 وتحتها يا ابو 12 و10 وهناك 12 وثانيه العام مع طوع. هذا الشيوخ يعني نتكلم عن الشيوخ، هذا شوط الشيوخ كلها شيوخ. نعم تحت ال 15. كم توقع؟ 18 كم؟ اتوقع من ال20 وفيها من ال 15 تحت. الجو مناسب. هذا اتكلم عن اشواط الشعب، لكن اشواط الشيوخ راح يكسرون 12. لا مو ب 12، راح يكسرون ال20. بعد كلهم فوق ال20 يعني من 20 وجاي. انا اتكلم طيب. سيف الشيوخ من 20 وجاي. راح يكسرون ال20 15 13 تقريبا. طيب. لكن خلونا ننتقل الى فاصل ومن ثم نعود لنستكمل الحديث. صحة الإنسان ثروة والحفاظ عليها واجب. التعليم هو مستقبل أجيالنا. قطر بتراثها نجحت أن تكون وجهة سياحية للمنطقة والعالم. ونستذكر تاريخنا وتفاصيل ماضينا. تراحيب تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 6 مساء مباشرة على قناة الريان. حان الآن موعد أذان العصر حسب التوقيت المحلي لمدينة الدوحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح،
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. يقول الله عز وجل: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ما في أحد أفضل من أحد كل الناس سواسية عند الله وكان وعد ربي حقا. من قرأ أول سورة الكهف وآخرها كانت له نورا. أصحاب الكهف تشاهدونه الجمعة 10:10 صباحا على قناة الريان. حياكم الله مشاهدينا الكرام بعد هذا الفاصل، ونستعرض معكم أهم وأبرز الأسماء المشاركة في شوط السيف الفضي. إذا نقف هنا على أبرز الأسماء المشاركة في مسار هذا الشوط: إنجاز محمد بن صالح بن حمد القمرة النابت، غرام محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، عنيدة، كلاسة، الذيبة، الجزيرة، حصاد، جود، هيبة، لهجن السيلية، غزيل، عبد المحسن بن راشد بن محمد بن محسن آل نديلة، مثيرة لشنار بن محمد بن طامي الهاجري، اختصاص اللي أصبح اسمها أمل وانتقلت ملكيتها إلى شعار المسند وفالها التوفيق بإذن الله. الفارقة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي الكواري، عز حمد بن غانم بن سلطان الهديفي الكواري. الشاهينية سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري. راهية خليفة بن عبد الله العطية. القطيفية أيضا لهجن السيلية، استهداف صريح. نوف خليفة بن حمد بن خليفة العطية. شديدة سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي. عكاشات لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. مليحة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. متاهة سعود بن صالح بن حمد القمرة. قناصة لسعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري. جمرة رعادة منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. عنيدة علي بن عبد الله بن حمد آل لدهم. تعويض سعد بن وسام بن سلطان الهاجري. غادة راشد بن بخيت بن علي بن مقارح القرح. واقتحام لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. إذن 29 اسم في هذه القائمة أتت لتظفر بناموس هذا الشوط. قلنا فيه مشكورة انتقلت من اللي أصبحت اسمها منصورة بناء على ما وصلنا من حمد بن فريح المري، ومن لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. وابو غانم هناك استهداف من ابو غانم. اختصاص ابو غانم يبي السيف. اختصاص انتقلت الى شعار المسند ناصر بن عبد الله وسماها امل. اذا في مشتريات، في تخطيط، استهداف من المسند، استهداف ايضا من حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. السيليه 8 أسماء، والله فالك التوفيق يا أبو سعيد من خلال هذه المشاركة بإذن الله. وكل هذه الأسماء أيضا جديرة بانتزاع الناموس. الأبرز في الترشيحات تعويض صاحبة سيف المؤسس. هناك ترشيحين من عكاشات لشعار المسند ناصر بن عبد الله وفالهم التوفيق بإذن الله، راشد السعدي وفهد المهندي. الآن أصبح عندي حايلين انتقلت ملكياتهم وأصبحوا في
شوط السيف الفضي، أمل ومنصورة. صحيح. شوط السيف أبو ثامر مليء بالأسماء اللي لها تراكم سنوات ولها رموز وبعضها للسيوف. لا خلينا نتكلم عن الاسمين هذه، راح تغير في الميزانية الآن؟ لا أنا جاي في الحديث. نعم. بالنسبة بزق الاسمين ذيلا ضمن هذه الكوكبة ما تم فراغ أولا، لكن واضعينها في هذه المجموعة. كذلك المشتريات والانتقاءات اللي دائما يتميز بها الأنيق ناصر بن عبد الله المسند، أكيد أنه وضع عينه على هذه الحائل، وهي من أصعب الحلول ولها إنجازات عديدة اللي هي أمل الآن أصبح اسمها، وحتى الاسم فيه نوع من الأمل لاستعادة السيف. لا اختصاص، هي شاركت في مهرجان المؤسس؟ شاركت مسبقا في الاشواط التاهيليه، واكيد انه متابع كل مجراته، واعتقد انه مضمر هباش هو تحت ادارته، وما ادري هل الصفقه قبل فوز هباش ولا بعد فوز هباش. فناصر عند الامل ولا زال متمسك بالامل. الناقه كفو والرجال مستهدف السيف. صحيح مستهدف السيف. كذلك ايضا ابو ناصر الهديفي، الناقة اللي اشتراها ونقلها من شوط العمانيات إلى شوط السيف المفتوح، بعد متابعته الناقة كانت مدي أداء كبير، واعتقد أنها احتلت المركز الثالث وكان وصولها وصول قوي، ومن بعد ذلك ارتفعت مشاركاتها وأداها ومتابعة جدا، رفعوها لشوط السيف. هذا فيما يخص منصورة، اللي يخص منصورة وأمل. صالح الدعبة 29 اسم، وأبرز المرشحات هي تعويض. نعم. أبرز الأسماء من ذكرت التعويض، الخطورة والاستهداف من عكاشات؟ لا، من هدن السيلية، وكذلك عكاشات المركز الثالث، المركز الثاني على السيف. لا الآن يعني تعويض هي في المقام الأول. اي نعم. المركز الثاني عكاشات. الثالث هدن السيلية. من في هدن السيلية؟ عندك عنيدة وكلاسة. من تروح مع من أنت؟ والله يا سالم الحين اللي عندهم نوعيات قوية، وذكرت لك عينتين ولكن أبي واحدة منهم. أحدها عنيدة، وأنا سمعت أنها عنيدة في مسارها وفارم التوفيق ما شاء الله تبارك الرحمن. اسم رابع عندي الذيبة هجن السيلية. الذيبة أيضا هجن السيلية. ليش ما رحت مع كلاس؟ أنت ذكرت عنيدة وكلاس كلها. أنا أقول لك لو بغيتني أذكر بذكر لك هجن السيلية. هجن السيلية هجن قوية. اسم خامس بتكون كلاسة، رعادة، جمرة منصور محمد الخيري. جمرة ولا رعادة؟ لا جمرة. طيب جمرة. سالم السندوانة 5 أسماء غير تعويض وعكاشات، وعندك عنيدة هجن السيلية. عنيدة توافق في الثلاث مراكز الأولى بين سالم السندوانة وصالح الدعبة. وجمرة اللي حطها صالح في المركز الخامس. من آخر واحدة؟ آخر واحدة بروح مع شو اسمه الذيبة. الذيبة شاركت العام. ما شاركت في السيف المهرجان المؤسس، وعكة صحية وسحبوها من الشوط. العام ثاني على السيف، جاء ثاني على السيف. وبنواف 5 أسماء. 5 الأسماء عكاشات. المرتبة الأولى عكاشات مرشحة. تعويض في المرتبة الثانية. نعم. المرتبة الثالثة عنيدة السيلية. عنيدة الكل يشير على خطورة عنيدة. خطيرة، ناقة توصل وصول قوي. طيب. جمرة عند غانم منصور من أصعب الأسماء. أيضا جمرة ممكن تقلب الطاولة. اسم خامس. الاسم الخامس ناقة اللي اشتراها الهديفي عند منصور العطية، هذه ناقة قوية جدا. اللي اشتراها الهديفي؟ اللي هي منصورة، اللي اشتراها الهديفي. نعم منصورة. وكذلك سالم فيه ناقة. نعم. في رصيدها السيف. هجن كثيرة. نعم. اللي هي مليحة موجودة، صاحب السيف. نعم. وخطرة. عندك كذلك نوف. خليفة بن حمد بن خليفة العطية. نوف قوية. كل الهجن كم بنعد يا ابو ثامر؟ اذا في مجال بنعدهم كلها. عندك كذلك متاهه سعود القمره، هذه ناقه اول مره تشارك معنا. اول مره تشارك ومنتقله ملكيتها قيمه كبيره. وش انجازها؟ انتقلت على انجاز؟ نعم اكيد على انجاز. الناقه هذه اول مره تشارك عندنا. ما شاركت عندنا، اعتقد انتقلت ملكيتها ووصلت يمكن قبل المهرجان. جمره ورعاده عند صيد الرموز. نعم. اقتحام عند الشعار البرشلوني.
وشفنا مشاركاته في سن الحيل من اصعب الاسماء، واقتحام ناقه جويه ايضا تقتحم المراكز المتقدمه بعد الكيلوين الاخير. وش هي القطيفيه اللي عند هجن السيليه؟ وقطيفيه بعد من الحيل السيليه وناقه قويه. طيب واللي عند خليفه بن خليفه سالم السندوانه راهيه؟ هذه راهيه طال عمرك، انتقلت ملكيتها في مهرجان المؤسس وما ظهرت بالصوره المتوقعه منها، واتوقع خليفه بن خليفه اليوم ما سجلها الا بعد ما تاكد من جاهزيتها. وغرام اللي عند بن سالمين؟ غرام في رصيدها سيارتين، وثالث على الرمز. اي رمز؟ رمز اعتقد رمز الانتاج. رمز الانتاج. ناقه قويه راجع من اصابه، كان طالع الناقه وتوها سالم. غزير اللي عند عبد المحسن بن راشد صالح الدعوه. هذه حلت العام في مركز الثالث او الرابع على السيف، وناقه توصل في الامتار الاخيره واندفاعاتها قويه. اللي هي غزير. طيب مثيره اللي عند شنار بن محمد بن طامي الهاجري ابو نواف. مثيره من الكويت. ويحسب لها حساب ووصولها. اكيد شنار ما دفع بها بشوط السيف ويعرف قوه شوط السيف. مثيره ما شنار مالكها صحيح. ما دفع بها بهذا الشوط الا ان تاكد من جاهزيته وان رعيه السيف موجوده اللي عنده نوعيه. فاكيد يا ابو ثامر النوعيات اللي تروح في اشواط السيوف نوعيات غير. طيب. ورعيه اللي تدخل في العشر نعم. نعتبرها بامكانها انها تاخذ السيف. غاده بك حايل خطيره من عند راشد نعم. بن بخيت بن علي بن مقارح القرح. صحيح. الشعار والاسم خطير. صاحبه الشلفه في الانتاج. وغاده خطيره ورفعها. اي نعم. الشوط السيف. والله شعار ما تحسون يحير الشوط هذا؟ يحير وشرس الشوط شرس. شوف رفعان نمطيه من الانتاج لشوط سيف، اكيد انها على قوه المطيه وراعيها عارف جاهزيتها، وبمقارح من الناس القدامى راعي سيوف وماخذ سيوف روز اللي هو راشد بن بخيت المقارح. يستاهل ابو بخيت. فاكيد انه ما رفع غاده للشوط هذا اللي هو يعرف قوتها في هي ما لها الا شوط السيف، اخذت شرف الانتاج خلاص ما لها الا شوط السيف. اي نعم ما لها الا شوط السيف. والمعركه الليله مع كيلو ونص الاخيرين ابو ثامر بنشهد تجمع يمكن من الحيله اللي ذكرناها اللي طبيعه مركاضهم يأخر، بتشوف ظهورهم مع الكيلوين الاخيرين مع كيلو ونص الاخيره وبيكون مواقعهم متقاربه ومن هناك بتبتدي شراره السيف تبتدي. يعني احنا نقول اكثر الهجر اللي هنا كلهم عندهم انجاز، حتى يعني التوقعات والترشيحات مثل صالح الدعبة احتار بين عنيدة وكلاسة والذيبة، وكذلك احتاروا بين رعادة وجمرة. صحيح. غادة بعد خطيرة، أيضا اقتحام مثل ما ذكر أبو نواف. متاهة أشار على خطورتها سالم السندوانة. هجن السرية داخل ب8 أسماء. حمد بن غانم بن سلطان الهديفي شرع، وعنده الفارقة وعز في الشوط. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند شعار عودنا دائما على اقتناص السيوف، أيضا شرع في الشوط ودخل بنفس الاسم. غرام في رصيدها سيارتين عند بن سالمين. محمد بن صالح بن حمد القمرة أيضا شعار خطير. بن نديلة كذلك. الجربوعي كذلك. خليفة بن خليفة صاحب إنجازات. والله يحير الشوط. صحيح. يعني ما تدري اللي ما عنده إنجاز ما جات فيه. يعني أنت ترشح الآن بناء على معطيات، ولكن تقول لا يمكن في شعار يعني يحيرني بعد يا ابو ثامر اللي هو شعار الرفاده. هذا الشعار ينوضع ايضا في اشواط السيوف، يحسب له حساب. عنده قناصه اعتقد انها وضعها في هذا الشوط وودي يقتنص في الشوط. وين قناصه؟ عند قناصه رقمها 26 سعيد، عند سعد بن سعيد الرفاده. نعم. الاسماء كلها. وبعد في عنيده عند ابن لدهم. صحيح. طبعا احنا نتكلم بخلاف تعويض. المرشحه الابرز لانتزاع الرمز اليوم السيف. ما نقول عليه رمز، نقول هذا فخر. صحيح. سيف سيدي الامير الوالد الله يحفظه ويطول في عمره. ماشي هدف للجميع المشاركه لنيل هذا الشرف واقتناص هذا السيف. سالم يعني بحكم 29 اسم وين ممكن يبان الشوط او ملامحه؟ ما اتوقع انها بتبان بالكيلو في اخر كيلو. هذا الشوط خصوصا دائما تعويض تلحق من الخلف، دائما تلحق من الخلف. شوف الشوط هذا صعب تكهن فيه، لأن الشوط هذا كل كيلو وتشوف لك مطاي ذاع أول مرة تشوفها في الكادر. السلية داشين ب8 أسامي، أكيد إن عندهم اسمين أو 3 أسامي هي اللي يبغونها تاخذ السيف، والأسامي الثانية راح يستخدمونها أوراق ضغط للشوط. المسند داشه باسمين، دعم شعاره باختصاص اللي هي الحين أمل،
مع عكاشات المرشحة بعد للسيف. تعويض هي الوحيدة اللي تدش في الشوط، يعني ما معها يعني باسم سعد بن وسام مطية ثانية، وناقة ما تستفز سواء قامت في المقدمة. تعويض صحيح. صعب استفزاز الناقة هذه. العام شفنا لها مشاركات مرتين ثانية على السيف. اي والله صحيح. والسنة هذه هي صاحبة السيف في مهرجان المؤسس. ناقة صعب انك تجاريها وصعب انها تستفز. فبعض الحلال يعني يريح مالكه من تشوف انه اقرب المنافسة التعويض؟ والله انا اشوف من ناحية طابع الركض. والله شوف من ناحية طابع الركض اتوقع عندنا عكاشات. نعم. اللي مرشحة في المرتبة الثانية. لأن بعد ناقة ما تستفز. صالح. والله يا ابو ثامر الترشيح صعب في الشوط هذا. صحيح. تعويض في مهرجان المؤسس ظهرت لنا بصوره مغايره في سيرها في الشوط. الناقه متعودينها تكون في المراكز المتاخره لين الامتار الاخيره نشوف لحوقها. الناقه قامت في المقدمه في مهرجان المؤسس، فمثل ما ذكر اخوي سالم ناقه محافل صعب انها تستفز. من ممكن ينافسها؟ الشوط كله بينافسها. الشوط كله بينافسها. لا انا اتكلم الاقرب اللي ممكن ينافسها على السيف. الاقرب مثل عندك عكاشات وصيفه وعنيده والديب وهو جمره. تقريبا هي نفس الاسماء، يمكن اضاف اسم واحد يختلف عن الجميع اللي هو ابو نواف منصوره، ضافها في المرتبه الخامسه، انها ايضا راح يكون لها دور من خلال المشاركه هذه. خلونا ننتقل الى ارضيه الميدان والزميل محمد بن بريك. محمد سعد الله اوقاتك مره اخرى من الميدان. والله يا محمد الترشيحات تضيع في التوقعات يعني احنا قلنا تعويض هي الابرز، ماخذ السيف وادائها دائما استثنائي، عكاشات ايضا، ولكن قد تكون المشتريات اللي تمت الان لشعار الهديفي وشعار المسند ايضا اخلت بالتوازن. بالفعل سالم الترشيحات صعبه الليله في ظل تواجد هذه الاسماء العملاقه، السيف الفضي لهجن ابناء القبائل، جميع الاحتمالات وارده. كل الهجن المشاركه سالم ما سجلهم لك هلا طامعين وطامحين في اختطاف السيف الغالي، سيف مهرجان سمو الامير الوالد. كذلك السيف الذهبي راح نشهد الليله معركه طاحنه على انتزاع هذا السيف نظرا لقوه الهجن المشاركه. كذلك المضمر المدهش سالم المدهوشي خطف رمز، هو ايضا يقف خلف تضمير هتان المرشحه في هذا المساء. عده امور، الامور فيها ضبابيه جدا. الفوز يعلم بالله سبحانه وتعالى. ممكن تاتي ذلول اصلا ما ترشحت غايبه عن المشهد يكون نصيبها الليله نصيب الاسد. معي احد ملاك الهجن واحد الداعمين لهذا المهرجان وليد بن محمد بن ابراهيم السيد، يحدثنا عن شقين، عن دعمهم للمهرجان وعن ايضا ملكيته للهجن. وليد ابو محمد سعداء بوجودك، يا مرحبا. يا مرحبا بك ومشكورين على هاللقاء. طبعا المهرجان هذا يعني بحد ذاته هو يعني بالنسبة لملاك الهجن، واليوم أنا سمعتك أنت تقول أنه يعتبر بالنسبة لهم عيد وفرح. نعم. وبالفعل يعني هاي قمة المهرجان اليوم الختامي، وتشوف احنا المنافسات على السيوف والخناجر وكلهم الحمد لله يعني حتى اللي ما يحالفه الفوز يحالفه انه يكون من ضمن المجموعه المشاركه. هاي بحد ذاته انا احس انه انجاز وانجاز كبير. نعم ابو محمد، اهميه مهرجان سمو الامير الوالد، هذا الاسم الغالي على قلوب هالقطر كله. بالفعل المهرجان جدا مهم، وحتى لو تشوف على مستوى منطقة الخليج كلها أهم المهرجانات اللي تتم في دولة قطر. وحتى بالنسبة للجوائز، جوائز عالية جدا ومهمة جدا، ولذلك يبذل الملاك والمضمرين أحسن ما عندهم في هذه المهرجانات. نعم. متى بنشوف شعار وليد بن محمد بن إبراهيم السيد مشارك في السيف الفضي إن شاء الله؟ إن شاء الله. لأنك من رجال الأعمال تشتري. الحمد لله، أنا مو من رجال الأعمال. نعم. لكن أشتري وأنتج، وإن شاء الله بيحالفنا التوفيق بإذن الله. إن شاء الله. توقعاتك تصورتك أشواط السيوف كيف بتكون الليلة؟ والله شوف، بالنسبة للشوط الأهالي يعني أنا أشوف ترويض
رقم صعب. تعويض نعم. رقم صعب وبيكون لها الحظ الأوفر. رشحها للسيف طبعا، لكن طبعا في بعد أيضا هجن مشاركة مثل هجن سيلية بيكون عندهم يعني حظ. الديبة أعتقد نعم. بيكون لهم حظ في المنافسة. وأيضا بكرة المسند عجة إيه، وشرب بعد واحدة ثانية أعتقد أنه بيكون ندي. وطبعا غير المشتريات وغير اللي انتقلوا بأسماء. شوط وين بيحسم أبو محمد؟ أنا أعتقد تعويض رقم صعب. وين بيحسم عند الكيلو الأخير ولا أقرب؟ لا طبعا لما ندس في الكيلو الأخير هني بنعرف من اللي بياخذ الشوط. بتثبتين الأمور. شوط الشيوخ، سيف الشيوخ الذهبي أعتقد هتان وأنتم رشحتوها بعد بيكون لها يعني منافسة قوية. ولكن أعتقد قري طبي أيضا على السيف من هج الشق بيكون لها منافسة قوية. وترشيحك أبو محمد؟ ترشيحك؟ أنا أروح مع قري ضبي. بيض الله وجهك وليد بن محمد بن إبراهيم السيد، شكرا لحضورك معنا ويعطيك الصحة والعافية وفالك التوفيق، وشكرا جزيلا لك أبو محمد مرة أخرى. مشكورين. نعم، إذا نشكر وليد بن محمد بن إبراهيم السيد أخوي سالم اللي لبى دعوة البرنامج وحضر معنا ليعطينا نبذة عن تصوره لأشواط الختام. إليك كلمة سالم ولضيوفك الكرام، مع أن الكل الآن في حالة الاستعداد والتأهب بالقصوى. سالم أكيد. شكرا محمد، الله يعطيك العافية، وشكرا أيضا على إسعافنا بالمعلومات. وكذلك الشكر موصول للسيد وليد السيد الرئيس التنفيذي لشركة أريد قطر على هذه التصريحات وكذلك التعليقات على مسار الشوط اللي ينتظر من الجميع، والجميع ينتظر هذه الانطلاقة. ما ننسى ترشيح جار الله بن صالح الدعبة، يرشح تعويض لانتزاع السيف. غالي يا جار الله يقول انا ارشح تعويض. فازوا على ابوه يا ابوي. تاخذ هو فاز مع ابوه. الحين صار رفيقك الرجال. مرحبا بك. الحين بعد طلبنا منه حسم يرشحه وما اعطانا اياه. لا، هو الجميل في الموضوع يعني والله يا جماعه يعني ان في سن جار الله ويبي يرشح ويبي يعرف ابوه من يرشح، ايش الاسماء اللي ترشحها وليش ترشحها، وهي بتاخذ السيف ولا ما راح تاخذ السيف. يعني هذه رياضه الاباء والاجداد، هي الثمره احنا نزرعها في نفوس ابنائنا. ما شاء الله اول شيء كنا ما شاء الله تبارك ما شاء الله. بس يوم قلت له اعطني اسم بكرتكم الغاليه ما اعطاني اياه. ما يعلم مطاياهم، يعلم يرشح مطايا العرب. ما سالته عن بكره الغاليه؟ لا سالته. يعلمك ايش سالته عنه؟ علمها. عندي مشكله. ما عندي مشكله، علمت. سؤالك ما كان لا عن البكره ولا اعطانا اسم. كم نرحب. طيب كم عمره قال الله ما شاء الله؟ اعطونا شوط تعويض اذا هو جاهز يا عبد الله الخوار. اذا شوط تعويض جاهز عطنا اياه خلينا نشوفه. تعويض صاحبة السيف. ما عندي مشكلة. تعويض المرشح الأبرز لانتزاع السيف، روحت مثل القطع في يوم غيم، ناش تاليها الصتم، وقفة طيار أو نعام صوبوا فيها الظليم، وقفة من الخوف سايقها الذيار، عندها تختف لو انك حليم، لا تعزل عجها عقب المغار، النهاية عندها قومة فطيم، وخفها كان وطية حوار. أرى الشعار السيلاوي يا سلام، هل يفعلها الشعار السيلاوي؟ هل ينتزع السيف؟ شعار العابر قادم، هل يعبر السيف إلى العزبة الشعار السيلاوي؟ ولكن تعويض تفتتح الكيلو متر الأخير، طار التعويض بالسيف، طار التعويض بالسيف، طارت إلى شعار سعد بن وسام بن سلطان الهاجري. تعويض وصيفة السيوف، تنتزع سيف المؤسس، تنتزع سيف المؤسس. المركز الثاني تصل فيه وتتقدم كلاسة لهجن السيلية. المركز الثالث عجة، وصلت عجة يا سلام، ولكن تعويض طارت بالسيف إلى بن وسام الحاضر في هذا المساء. سيف المؤسس مع تعويض النهاية عندها قومة فطيم، وخفها كان وطية حوار. سلام يا تعويض، سلام يا تعويض، سلام. السيف سعد بن وسام بن سلطان الهاجري، نزف لك التهاني،
مهرجان المؤسس، السيف، ال5 مليون، الناموس مع تعويض يا سلام. أهنيك يا سعد، يا بن وسام، يا بن سلطان، يا الهاجري على انتزاع السيف الذهبي مع تعويض مع بن وسام. سلام يا تعويض، سلام. طارت بالسيف إلى سعد بن وسام بن سلطان الهاجري. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. إذا تعويض هي صاحبة السيف في مهرجان المؤسس، لكن طريقة ركض تعويض في شوط السيف المؤسس نعم أبو نواف تغيرت. اي فعلا هي بالعادة تلحق من الخلف. لاحظنا هذا الشيء وتكلمنا عنه ليله البارحه. السبب طيب تعويض قدمت في المؤسسه اداء مغاير لما كانت نشاهد عليه سابقا. تغيير مسار الناقه لم ياتي من استفزازها، ما كانت مستفزه، كانت طريقه في المراكز الاوليه. ما ندري هل تعويض بترجع الى طريقه ادائها السابق اللي تابعناه العام عليها، وتكون في مؤخرة الشوط أو الوسط المتأخر واستفزازها صعب جدا، أو أنها بتقوم في المقدم وبتكون تحت وطأة الشعار السويلاوي. وش الأصلح لها؟ والله احنا اللي شاهدناها نجحت على كل الحالات، حتى لما لا وهي متأخرة جات المركز الثاني. جات مركز ثاني لكن يعد إنجاز. لا نجحت وخذت السيف يوم كانت في المقدمة. صحيح. لكن إنجاز على نوضة، كررت على نوضة، ونوضة كانت من أصعب الأسماء، ونوضة موقعها كانت قدام، وتعويض عوضت الفارق وجت ثاني بعد مركات طيب وغاره طيبه. لكن فعلا هي اللي انجح انها اختطفت المركز الاول. يمكن ما واجهت الضغط اللي بتواجه الليل، يمكن الليل الشوط اشرس والاسماء اكثر، والهجن تكون استعدادها بعد مرتفع وترتاح. ما ندري عن احداث الشوط ابو وين تشوف الانسب لاداء تعويض؟ انها تكون في المقدمه او في المراكز الاولى المتقدمه، ولا انها تلحق من الخلف؟ شاهدناها العام تحتل المركز الثاني. السنه هذه يوم تغيرت طبيعه ركضها اظفرت بالسيف. هي الناقه من الحلال اللي ما شاء الله تبارك الله عليه، شفنا لها لما تاخرت حلت وصيف وقريب من السيف وعوضت الفارق، عوضت لحقت وعوضت الفارق. وشفناها يوم قامت مع الحلال في المقدمه اخذت السيف. حلو. فالناقه في كلا الحالتين سواء قامت في المقدمه او تاخرت راح تشوف تعويض ان شاء الله اذا هي طيبه وخير. صعب الناقه دي صعبه. العام نذكرها يعني ثاني على سيف الكويت ومع العبيه المملوكه الخليفه بن حمد، وثاني على نوضه اللي خالت 4 سيوف. اليوم العبيه ونوضه غير موجوده في السيف، لكن موجوده الذيبه. يمكن ابرز المنافسات لها الذيبه وعكشات من ناحيه الانجازات. الذيبه موجوده. هو الشعار السيلاوي بلا شك انه راح يجر الشوط جر. نعم اكيد. اليوم يستنزف كل الاسماء اللي عنده ويحرق الاوراق الموجوده. اليوم لو قامت تعويض في المقدمه، هم صراحه يبدعون في حرق الاوراق اليوم بطريقه بقول لك لو قامت اليوم تعويض في المقدمه راح تجاريها الذيبه، والذيبه من الحلال اللي صعب. صعب تفتح المجال الكلاسه وعنيده. ممكن الذيبه صعب انها تسلم في خلال 6 كيلو او 7 كيلو، الذيبه تواصل للنهايه. انت تشوف انه اذا تقدم التعويض مع الذيبه تكون مع الذيبه. نعم. صالح توافق الراي؟ انا اقول يستخدم الذيبه في الضغط على تعويض. الضغط على تعويض السلاح ذو حدين. امكانهم جميل. امكانهم الضغط عليها يبعدها من الشوط، تكون المصلحه اخرى. يبعد تعويض. يمكن اذا الناقه بالنسبه للتعويض الناقه اللي على حسب مراكيضها ناقه ما تستفز مثل الحلال اللي نشوفه. ولكن لو سالتني ولا حتى لو تسال مالكها تقول له وين تبغي مكان تعويض في الشوط، بيقول لك ودي انها تكون في النص، نص الحلال، لا تكون قدام ولا تكون ورا. صحيح. لا تكون في المقدمه وتستهلك طاقه وتستنزف، ولا تكون في اخر الشوط بعد ما تلحق الا في الامتار الاخيره مثل ما شاهدناها مرتين، تدخل دخول قوي ولكن تحتل المركز الثاني. في ناقه بعد عند هجن السيليه اللي هي تقوم مقام وتبعد ويمكن 7 كيلو. لا هي هيبه تقوم في والطيفيه بعد والطيفيه هجن السيليه. وناقه هذه يمكن لو ما استهلكت 7 كيلو 7 كيلو ونص تقود لهم الشوط.
شاهدناها لاكثر من مره. اذا هي بتقود ساعه ونص ما عاد بقى 500 اذا ما استهلكت الناقه، اذا تم الضغط عليها مبكر 500 متر ذي ما عاد بكايه كان 5 كيلو عند هذه الناقه قويه وركز عليها الا اذا استهلكت مبكر. ما ادري لو راك تختلط، لكن الناقه قويه. بيجي ضغط الشوط، بيجي ضغط من البدايه ابو نواف. اكيد، لكن اكثر الضاغطين ما راح يكون راكد الشوط. والله اطول مسافه عند المساير. اكثر الضاغطين هي الشيليه ما ضغطوا مطيته، بتبعد هذا من الشوط. يحتار في الاوامر، يضرب هذه ال 500 يوقف عندها النفس، ما عاد يدري. حظوظ توافيق وبعد مساير. صحيح، لكن هم كهيئه الشيليه بما انهم متوفر عندهم اكثر الاوراق، اذا كان ناقتهم هذه هيبه وراحت احنا تعودنا على هذا الشعار، شعار هجن السيليه هجومي من بدايه الشوط وهو صحيح. لكن ما في اوراق كثيره اليوم عشان يستنزفون مع ابو ثامر. يمكن اغلب الناس اسم او اسمين، يعني ما في استنزاف. اللورد ما دخل 8 اسامي بيخليها طال عمرك كلها الا لبسط النفوذ. اللورد يشتغل في الشوط، بيشتغل في الشوط، شيء طبيعي. يعني هذا شوط 8 كيلو والسن الكبير شوط تكتيك وتخطيط وجر. نعم. انا اتوقع لو ما كانت مبادره عليه يفتح المجال الهيبه ويخلونها يمكن نشوف نوف في المقدمه، خليفه بن حمد بن خليفه العطيه. طبيعه ركضها هي تقوم في المقدمه، هناك السبوق. بس من يعول عليه شعار خليفه بن حمد؟ عنده مليحه صاحبه سيف. نوف بعد نوف هي سيف ماخذ السيف اسمه الامير قبل سنتين. مليحه تحت اداره علي الخضيري، ونوف تحت اداره والله ظل التوفيق. مليحه تستاهل. تحت اداره عفوا الزعبي اللي هي مليحه، اللي هي لا نوف. نعم. ومليحه عند علي الخضيري. مليحه راعيه السيف عند علي الخضيري، ونوف عند بس هي ماخذ السيف يمكن قبل سنتين. طيب كم نتوقع التوقيت الزمني سالم السندوانه؟ اتوقع 14 26 المؤسس. لا اليوم يكسر التيم 14. نعم، من 14 الى 16. صالح اوافق حول اوقات التيم هذا. من 15 الى 18 التوقيت يكون تكسر العشر على فوق، من 15 على فوق. ما اعتقد ما اتوقع 15. ليش يا صالح؟ الجو مناسب والشوط بيكون جر، ليش ما تكسر التوقيت؟ الجو مناسب، بس انت لا تقارن حيل العامه بحيل الشيوخ. اشوفك تشوف تيم طوع العام، تيم طوع من اقوى الحيل الخليج. لا تروح على تيم نوضه 12 و10. نوضه بعد من ندر الحلال. صحيح، وعليها تعويض جايه الثانيه 12 و10. ممكن يوصل ل 10 يعني ماشي صعب عليهم، مو صعب في اجزاء بس ثانيه. هذا في ركض اسمه في الختام عندنا في ركض الامير. اي صحيح. اي لا ركض الامير لا سمو الامير الوالد 10. نعم 12 و10 12 و10. اتوقع التيم الشوط هذا 15 14. لا اليوم في تيم، اليوم ما في هواء، الجو حلو، ما في هواء. بعدين ارضيه الدور لها دور كذلك، الشغل وحضور الهجن والعوامل نكستها. شوف ما فيها، ما تحرك الاعلام. لا ما تحرك. اتوقع اليوم لا في تيم. كم؟ اتوقع انا يمكن من 12 14 ويمكن بعد اقل. تكسر العشر ممكن. احنا شفنا افضل تيم اليوم 12 23 في زمول. بس لكن الزمل هذا نادر بعد، اللي هو معارك وكان يقوم المقدم. لكن شوط الحيل يكسر شوط الحيل معارك بعير هذا من 15 وتحت اللي هو معارك. الحين قارنته على شوط معارك ممكن يكسر شوط الحيل اذا طلبوا منه. لا نادر والله. الاشواط طال عمرك اللي راحت اليوم كلها زمول، كلها 23 جابوا 29 جابوا 31. فرق هو مرتاح، فرق بالتيم ومرتاح. معارك سبوق مرتاح، لكن شوط الحيل يختلف. صحيح، لكن اقول لك بعير هذا اللي اول تيم بتشوفه شوط السيف اللي هو معارك. مقارنته مع اشواط الحيل تقاربه في التوقيت حتى وان كان هو زمن. ليه؟ بعير نادر. نعم بعير نادر، هذا سجل توقيتات قويه. هذا الحين شوف 23 وما حد كلمه. وصل يمكن عندنا 100 متر او 200 متر وهو يدري. ما شاء الله تبارك الرحمن. لكن النوعيات اللي تركض اليوم صحيح في السيف تكسر ثمن وكلها تجر. لا شوط السيف شوط فيه ضغط من هجن السيليه. نعم. الهديفي شعار المسند. تعويض جابها 12 و10. جابها 12 و10 العام. اليوم يمكن تجيب نفس تيمها ولا يمكن تكون ان شاء الله. يمكن على حسب توقعات طبعا. يمكن 15 توقعات يمكن تكون العشر يعلم الله. اتمنى لهم ان شاء الله التوفيق باذن الله. اللهم امين. فلهم التوفيق باذن الله من خلال هذه المشاركه. اذا 29 اسم في هذه القائمه اتت لانتزاع السيف الفضي لابناء القبائل. ابرز المرشحات تعويض، وهناك ايضا عكاشات
وهنا ننتقل الآن إلى أرضية الميدان لنتابع هذه الانطلاقة. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نحييكم ضمن فعاليات مهرجان سمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه، حيث يصل في هذه الأثناء إلى أرضية الميدان سعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني رئيس اللجنة القطرية الأولمبية، حاضرا فعاليات المساء ومتوجا ومكرما الفائزين في ليلة الختام. مرحبا وأهلا وسهلا بمقدم سموكم الكريم، حيث ترتفع مع هذا الحضور معنويات ملاك الهجن ومحبين التراث هنا في دولة قطر. نرحب بمقدم سعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني رئيس اللجنة الأولمبية القطرية في هذا المساء العاصف بالإثارة، في هذا المساء العاصف بالتحدي هنا على أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مسك الختام وختام أشواط هذا المساء. نتمنى التوفيق والناموس لجميع المشاركين. نرحب بأصحاب السمو والسعادة الشيوخ الحاضرين في هذا المساء، وبأصحاب السعادة وبجمهورنا الكريم الحاضرين هنا في هذا المساء، حيث سنشهد إقامة 4 أشواط لسن الحيل. شوط الشلفة الذهبية لحيل هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ العمانيات، وجائزة عينية مرسيدس اس 63. بعد ذلك شوط الحيل والشلفة الفضية لهجن أبناء القبائل، وجائزة عينية بنتلي مقدمة من بنك قطر الوطني. والشوط الثالث سيكون شوط السيف الذهبي للحيل الشيوخ، والجائزة 2,000,000 ريال قطري. ومسك الختام مع شوط السيف الفضي للحيل وال5 مليون ريال. تنطلق فعاليات المساء، فعاليات الختام، حيث سيسدل الستار بعد ال4 أشواط المقامة في هذه الأمسية على فعاليات وتداعيات ومنافسات مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني، حيث انطلق هذا المهرجان الكبير على مدار 12 يوما ماضية بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة والدعم السخي والدعم اللامحدود من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. نرحب بالمشاهدين الأعزاء وبهذا القدوم الميمون لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني رئيس اللجنة الأولمبية القطرية. مرحبا بسموكم الكريم. ونرحب بمشاهدين قناة الريان وقناة الدوري والكاس وجميع وسائل التواصل الاجتماعي. وانقل الكلمة والميكروفون للزميل شجاع العتيبي. شكرا للزميل محمد بن بريك المري. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير في مساء الرموز، في مساء الذهب، في مساء النواميس. إذا متابعينا الكرام، في هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة، إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه، أيها الحفل الكريم ينطلق بحفظ من الله ورعايته. شوط
شوط الشلفة الذهبية للحيل العمانيات. إذا متابعينا الكرام، انطلقت هذه الأسماء الكبيرة، اندفعت هذه الشعارات المثيرة. متابعينا الكرام، هنا 13 اسما يتحدى مشاركا في هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني، يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. انطلقت هذه الأسماء، انطلقت منثورة ومهمة، لهيب والراسية، دمعة وزيارة، العزوم وصوغة، شمعة وبيان، وأيضا الواعية. على بوابة العز التقينا ونال الفخر في كل النواحي. أيادي في سماء العز تشكر، ومجهود تكلل بالنجاح على شوط يرافقه التميز، ينافس جريه سرع الرياح، وفيه من المودة ما يبرهن تلاحمنا على درب الفلاح. أتقدم مباشرة مع المركز الأول. هنا بيان هام، إنه الشعار الأدعم يتحكم بهذا الانطلاق. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بيان. هنا المشاغب ومشاغبات المشاغب في هذا المساء، مساء الرموز، مساء الذهب، مساء الأشواط الرئيسية، ذروة السنام، الفائز في هذا المهرجان. الله الله، المركز الثاني. هنا الواعية تتقدم مع المركز الثاني. هجن الشحانية سالم بن فاران المري يتقدم هنا الذهبي في التضمير، من يقدم لنا الواعية على ثاني الأسماء. المركز الثالث متابعينا الكرام، تتقدم لهيب مع المركز الثالث. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا لهيب في هذه اللحظات مع المركز الثالث. المركز الرابع تصل متابعين الكرام، هنالك العزوم. الله يا العزوم، تتقدم العزوم. هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا العزوم بهذا العزم الكبير، بهذا العزم الرائع من المركز الرابع. المركز الخامس منثورة مع المركز الخامس، منثورة على خامس الأسماء. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هنا سيطرة شحانية على المراكز الخمسة. هنا الشعار الأدعم يتسيطر مع المراكز الخمسة، يتحكم بهذا المسار، يتحكم بهذا الانطلاق. إنها هجن الشحانية. الله الله، أعود مع المركز الأول، أعود مع زيارة غيرت وانتقلت مع الصدارة، انتقلت مع الريادة بهذه القوة وبهذه الإثارة. تتقدم زيارة. هجن الشحانية سالم بن فاران المري يقدم لنا زيارة مع المركز الأول. المركز الثاني بيان مع المركز الثاني. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بيان بهذا البيان الهام على المركز الثاني. يحذر الجميع من بيان 4 كيلومترات انتصفنا المسافة. أيها الحفل الكريم، أيها المتابعين الكرام أينما كنتم، الله الله، المركز الثالث هنا. هذا شعار هجن الشحانية. تصل العزوم هنا في شوط العمانيات، هنا في شوط الشلفة. العزوم هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا في هذه اللحظات العزوم. المركز الرابع تتقدم لهيب مع المركز الرابع، لهيب مع رابع الأسماء. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وصلت الراسية، وصلت صاحبة الإنجازات، وصلت صاحبة التاريخ المشرف. التاريخ يتكلم عن الراسية، التاريخ يتكلم عن هذا الاسم بالتحديد. هذا الاسم الذي
تعلق مع الرموز، الذي تعلق مع الذهب. هنا الراسية هجن الشحانية، سالم بن فاران المري من يقدم لنا الراسية. هنا الذهبي تتقدم إلى المركز الثالث. إذا متابعين الكرام، هاي الخمسة المراكز المتقدمة هنا في شوط الشلفة الذهبية. زايدا مرسيدس بالانتظار للفايز بالمركز الأول. أعود متابعين الكرام، أعود مع زيارة مع المركز الأول، زيارة مع البداية. هنا بشعار هجن الشحانية، سالم بن فاران المري من يقدم لنا زيارة. الذهبي في التضمير بهذا الانطلاق الكبير، بهذا الاندفاع المميز. المركز الثاني وصلت بيان مع المركز الثاني. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بيان على ثاني الأسماء. المشاغب ومشاغبات المشاغب. ولكن رحبوا معي بالراسية. مرحبا بالراسية. هجن الشحانية سالم بن فاران المري من يقدم لنا الراسية. صاحبة الإنجازات، صاحبة التاريخ المشرف، تتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع وصلت العزوم. الله يا العزوم. هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري الشبل في التضمير من يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس حاملة رقم 5 هنا دمعة. هجن الشحانية سالم بن فاران المري الذهبي من يتقدم في هذه اللحظات مع الأسماء الكبيرة. 2 كيلومترات ما تبقى عن الشلفة الذهبية. هنالك زيارة مع المركز الأول. هجن الشحانية سالم بن فاران المري تتقدم مع المركز الأول، تتقدم مع البداية. المركز الثاني تصل بهذا الانطلاق. هنا بيان مع المركز الثاني، مع ثاني الأسماء بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا بيان. المركز الثالث وصلت الراسية. مرحبا بالراسية، مرحبا بأم الإنجازات، مرحبا بأم التاريخ، مرحبا بالراسية وبالشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية. المركز الرابع تتقدم هنا دمعة. هجن الشحانية سالم بن فاران المري يقدم لنا دمعة مع المركز الرابع. المركز الخامس تتقدم مع المركز الخامس بهذا الانطلاق المثير هنا بشعار هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا العزوم. ولكن الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، كيلو الشلفة الذهبية، كيلو الأمتار الأخيرة. هنا الراسية انتقلت مع المركز الأول. لا ترضى إلا بالصدارة، لا ترضى إلا بالرقم 1، لا ترضى إلا بالشلفة الذهبية. هنا الراسية، هنا الاسم التاريخي، هنا الاسم المشهور. هنا الراسية هجن الشحانية سالم بن فاران المري يقدم لنا الراسية بهذا الانطلاق. صاحبة الكاس المفتوح في ميدان الوثبة. هنا تتقدم الراسية بشعار هجن الشحانية، بالشعار الأدعم. هنا شعار هجن الشحانية. الراسية يا مدورة النواميس. انطلق شوط الأصايل. التحدي ما يزين إلا على شلف البطولة، ما يجيب الرمز غير اللي مضرب الأوايل. لا قدم في ساحة الميدان، ما تفشل ذلولة، الذلولة اللي على الترشيح صار لها دلايل من عوايدها القديمة. ما تنازل بالسهولة. الراسية التاريخ مع الراسية، الشلفة مع الراسية، الذهب مع الراسية ومع الشعار الأدعم. التوقيت
الراسية. التوقيت يتحطم تحت أقدام المعجزة، تحت أقدام هذا الاسم التاريخي، هذه الراسية، هذه أم الإنجازات، أم الذهب. هنا سلام، سلام يا الأدعم، سلام، سلام هجن الشحانية، سلام تهانينا والناموس للمضمر سالم بن فاران المري من قاد الراسية في هذا الشوط التاريخي. الراسية هي الاسم التاريخي في هذا الشوط. المركز الثاني دمعة هجن الشحانية المركز الثالث. المركز الثالث العزوم هجن الشحانية المركز الرابع. المركز الرابع زيارة هجن الشحانية المركز الخامس. لهيب هجن الشحانية متابعينا الكرام. هنا الراسية وهنا التوقيت، التوقيت تحت أقدام الراسية يتحطم للمرة الثانية في هذا الموسم. سلام للمرة الأولى في هذا الموسم يتحطم التوقيت تحت أقدام الراسية لأول مرة في هذا الموسم. التوقيت 11 دقيقة 54 ثانية 90 جزء من الثانية ومن مسافة 8 كيلومترات. سلام يا الاسم التاريخي، سلام، سلام يا الراسية، سلام المركز الثاني. هنا دمعة هجن الشحانية سالم بن فاران المري 11 دقيقة 58 ثانية 60 جزء من الثانية تهانينا والناموس المركز الثالث. العزوم هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري 11 دقيقة 59 ثانية 32 جزء من الثانية تهانينا والناموس لجميع الفائزين. وانقل الكلمة لبسام الشمري. بسم الله نبدأ وباسمه نستعين ومنه نطلب التوفيق والسداد. أهلا بكم مشاهدينا الكرام في شوط من أشواط الحقيقة في هذا المهرجان، شوط الأصل والفصل وقوة السلالات. أطلقت الإثارة عنانها إلى السماء وحضر التاريخ شاهدا، وجاءت هذه الأسماء الأصيلة لكي تشارك في هذا الشوط، شوط الحيل العمانيات بشعارات أبناء القبائل. الشلفة الفضية بالإضافة إلى البنتلي المقدمة من بنك قطر الوطني. من هو سعيد الحظ الذي سوف ينتزع ناموس هذا الشوط؟ سوف ينتزع الشلفة الفضية والبنتلي الذي تنتظر عند خط النهاية. نتابع هذه الأسماء، هذه الشعارات العملاقة في هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. 8 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الباحثة عن هذا الإنجاز، الباحثة عن هذا الانتصار المميز. نبدأ بعد المراكز، نبدأ مع الأسماء الأولى. أول الأسماء وأول الشعارات يتواجد شعار هجن السيلية مع البداية، يتقدم مع عزوة التي تنطلق هنا في مقدمة الشوط، تنطلق مع البداية وفي الصدارة مباشرة المركز الثاني. أتابع التي تتسلل إلى المركز الأول سهم لراشد بن صالح بن راشد النابت المري، تسلل مباشرة إلى المركز الأول مع تواجد سهم التي تحتل المرتبة الأولى عزوة هجن السيلية مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع رسمية بشعار السندباد القطري محمد بن صالح بن حمد القمرة، يتواجد مشاركا بمتابعة حمد بن محمد بن جهويل، يتابع رسمية. بينما هنا الشعار البرشلوني الحاضر المتواجد في هذه المنافسة، يتقدم في هذا التحدي الكبير، يتقدم في هذا المسار الجميل. عوايد تسللت مباشرة إلى مقدمة الشوط بقيادة سالم بن
بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. ها هي عوايد تسير هنا نحو المجد ونحو الإنجاز، تسللت وانطلقت مباشرة مرافقة للمركز الأول. سهم على المركز الثاني راشد بن صالح بن راشد النابت المري، وثالثا عزوة بشعار هجن السيلية بشعار اللورد الحاضر والمتواجد بالمنافسة دائما. بينما المركز الرابع رسمية من تتواجد في هذه المحافل الرسمية بقيادة محمد بن صالح بن حمد القمرة. بينما المركز الرابع أتابع هنا إبعاد ومحمد بن ناصر بن شافي القحطاني. هذه الأسماء الخمسة الأولى التي أعلنت وجودها وتطويقها لمنطقة النداء، وهناك أسماء أخرى ما زالت في فرق الأمداد التابعة لهذه الشعارات. هذه النتيجة مع هذه النجوم المنطلقة مع البداية التي تتواجد في موقع واحد باحثة عن الشلفة الفضية والبنتلي الذي ينتظر عند خط النهاية، ينتظر إحدى هذه الأسماء والشعارات المندفعة نحو الإنجاز قادمة وحاضرة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. ولكن نعود مع البداية ومع المقدمة مباشرة. هنا أسماء تتقدم وهنا أسماء تتسلل رويدا في هذه المعركة الطاحنة من أجل الشلفة الفضية. عزوة هجن السيلية تنطلق مباشرة، عزوة مع الصدارة حاملة لواء وشعار هجن السيلية شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة الحاضر دائما في هذه المنافسة، القادم بإنجازاته وصولاته، الحاضر من أجل أن يخطف الشلفة الفضية. بينما المركز الثاني أتابع هنا عوايد الحاضرة بها الشعار البرشلوني سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي يتواجد هنا مع عوايد على المركز الثاني. بينما المركز الثالث ابعاد على المركز الثالث محمد بن ناصر بن شافي القحطاني يتواجد مع ابعاد على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع هذا التحدي ونتابع سهم المتواجدة بقيادة راشد بن صالح بن راشد النابت المري. بينما المركز الخامس هنا رسمية ومحمد بن صالح بن محمد القمرة يتواجد في هذا التحدي الكبير في هذا المسار المميز. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى للخمس الأسماء التي تنطلق في هذا التحدي الكبير. وما زالت أيها الحفل الكريم نتابع معكم مسار هذا الشوط الملتهب مسار الشلفة الفضية. أيضا هناك أسماء لم يحد موعد دخولها نتابعها معكم بشغف الإثارة بشغف العطاء وبقوة الأداء. نتابع هذا المسار المميز، نتابع هذا التحدي الكبير مع الشعارات الكبيرة والشعارات العملاقة المتواجدة من أجل خطف نقطة ثمينة في هذا المهرجان المميز. ولكن نعود مع أحد الشعارات العملاقة. هنا عزوة تمهد الطريق نحو الإنجاز الغالي نحو التاريخ المشرف نحو الإنجاز في هذا التحدي الكبير، حاملة الشعار هجن السيلية مع البداية. هذا الشعار الذي دائما يتواجد بالمحافل الرئيسية يتواجد بالأشواط الرئيسية، يبحث عن الشلف والسيوف والخناجر في هذا العالم الساحر. عزوة مع البداية بشعار هجن السيلية. المركز الثاني هنا إبعاد ما زالت في هذه المنافسة تنطلق بشعار محمد بن ناصر بن شافي القحطاني على المركز الثاني. ولكن نتابع المركز الثالث مشاهدينا مستمعين الأفاضل. هنا المركز الثالث القادمة عوايد لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي الشعار البرشلوني الذي دائما يتواجد في الصدارة يتواجد في هذه المنافسة المميزة على المركز الثالث. المركز الرابع مشاهدينا مستمعين الأفاضل نتابع هنا رسمية بشعار محمد بن صالح بن حمد القمرة وحمد بن محمد بن جهويل أحد المحاربين القدامى يشارك في هذا التحدي، يقدم لنا عطاءات
نتيجة رسمية على المركز الرابع. وخامسا هنا سهم لراشد بن صالح بن راشد النابت المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي تسيطر على هذا التحدي الكبير. ولكن نتابع شعار هجن السيلية، يلا يا اللورد يلا. الجماهير تراقب تتابع بكل شغف انتزاع الشلفة الفضية والبنتلي التي تنتظر عند خط النهاية. وعزوة لهجن السيلية ما زالت هي القائدة لمجريات هذا الشوط، هي المندفعة نحو الإنجاز، نحو الانتصار الغالي مع الشلفة الفضية. عزوة ما زالت مع المقدمة، ما زالت مع الصدارة، بينما إبعاد القحطاني ما زالت تقترب هنا رويدا لكي تصارع من أجل الشلفة، لكي تصارع من أجل الإنجاز. محمد بن ناصر بن شافي القحطاني يقدم لنا عطاءات إبعاد المنطلقة هنا في هذا التحدي الكبير. الكيلوين مثل الأخيرة يا مضمرين هي من تفصلنا عن خط النهاية وعن هذا الشوط. ولكن نتابع الشعار البرشلوني. عوايد هنا سالم بن عنزان من خاتم آل عنزان النعيمي يقترب مع المركز الثالث، المركز الرابع. وتابع شعار هجن السيلية وصل لكي يساند عزوة في هذا التحدي الكبير مع انطلاقة درة لهجن السيلية. ورابعا وتابع القادمة والحاضرة في هذا التحدي جبارة محمد بن راشد بن حمد الجربوع المري. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة. وما زالت هنا تتقدم الجحافل في أقوى المحافل، مطايا من خيار الأصايل والكل بالنصر آمل. فأما متأخرا وأما نائل ليكون السجل بالنصر حافل. القحطاني تسلل وانطلق مباشرة في هذه اللحظات، تسلل مرئيا مرصودا من الأقمار الاصطناعية بإقدام إبعاد لمحمد بن ناصر بن شافي القحطاني الباحث عن هذا الإنجاز بشعار أبناء المملكة العربية السعودية بآمال وطموحات آمال المملكة. ولكن عزوة لهجن السيلية على المركز الثاني بشعار هجن اللورد القادم والحاضر. أيضا هنا وصلت درة في هذه المنافسة في هذا التحدي الكبير، وصلت بشعار هجن السيلية. نقترب الآن من موعد الحسم والحقيقة، فمن بين هذه الأسماء التي ستخلد اسمها في صفحة مجد هذا المهرجان الغالي 900 مثل الأخيرة التي تفصلنا عن ناموس هذا الشوط، الشلفة الفضية والبنتلي في الانتظار. ابعاد انتم والأقربين، ابعاد يا القحطاني. الشلفة تقترب، البنتلي يقترب. محمد بن ناصر القحطاني هجن السيلية على المركز الثاني مع درة. وثالثا شعار الجريان الشامخة، من تبحث عن الشموخ، من تبحث عن العلو. خليفة بن حمد بن خليفة العطية والمغامر سعيد بن بط الزعبي. ولكن أتابع هنا مخيفة محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذرة هنا يتقدم. الله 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 الله، معركة طاحنة في هذا المسار. مخيفة تتسلل هنا الشلفة الفضية، البنتلي بالانتظار. مخيفة مع محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذرة. درة على المركز الثاني هجن السيلية الشامخة بشعار الجريان. خليفة بن حمد بن خليفة العطية المغامر سعيد بن بط الزعبي. ولكن مخيفة بن جذرة وهجن السيلية اللحظات الأخيرة، الشلفة الفضية، البنتلي بالانتظار. جذرة هنا بالجذرة، هنا مخيفة والدرة ومخيفة. هجن السيلية اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة. درة ولكن مخيفة بالجذرة تنتزع الشلفة الفضية والبنتلي تهانينا وناموس لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذرة على فوز وتحقيق مخيفة للشلفة الفضية والبنتلي تهانينا على هذا الانتصار. من فاجأ الجميع مع مخيفة محققة هذا الإنجاز. تهانينا وناموس لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذرة المري على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت درة لهجن السيلية، المركز الثالث وصلت الشامخة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الرابع إبعاد لمحمد بن ناصر بن شافي القحطاني. المركز الخامس
المركز الخامس معركة لصالح بن حمد القمرة. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الأفاضل التوقيت الزمني ساعة وصول مخيفة منتزعة الشلفة الفضية 12 دقيقة 24 ثانية 52 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن عبد الهادي بن جدران المري على فوز مخيفة بالشلفة الفضية. المركز الثاني درة 12 دقيقة 25 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن السيلية. المركز الثالث وصلت الشام تهانينا والناموس لخليفة بن حمد بن خليفة العطية من حصل على المركز الثالث 12 دقيقة 26 ثانية 97 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين السيف الذهبي والزميل محمد بن بريك المري. له الكلمة ولكم حسن الاستماع. شكرا بسام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بإخلاص من الصميم. بسم الله ما طار طائر. بسم الله ما خطأ على الأرض سائر. بسم الله وعلى الله وبالله نتوكل ونستعين. ينطلق شوط الأشواط. ينطلق شوط السيف. سيف سمو الأمير الوالد. سمو الأمير الوالد الغالي. ينطلق شوط المجد. شوط العز. شوط الشرف. الآن أيها السادة أيها المتابعون الكرام يسود الصمت. يتوقف الكلام احتراما ووقارا لشوط التمام. شوط مسك الختام. شوط الآمال. شوط الطموحات. شوط الأحلام والتطلعات. فمن سيفرح اليوم؟ من سيعانق المجد الكبير؟ من سيفرح الفرحة الكبيرة؟ ويا لها من فرحة. فرحة الفوز بأغلى السيوف الذهبية. أغلى النواميس سيف سمو أميرنا الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله وبارك لنا في عمره. من يعانق السيف الغالي؟ من سيرتفع شعاره إلى عنان السماء في يوم المجد والشرف؟ مسك الختام. يا له من ختام في ظل دعم حضرة صاحب السمو أميرنا المفدى الشيخ تميم بن حمد آل ثاني حفظه الله ورعاه. داعم رياضة الآباء. داعم رياضة الأجداد. داعم رياضة التراث التي خطت في عهده خطوات كبيرة وغير مسبوقة على طريق التقدم والتطور. نالها ما نال دولتنا العظيمة قطر الحبيبة. قطر الرائدة. قطر الواعدة. قطر النابضة. قطر الصامدة. قطر البهية. قطر الأبية. قطر الأسرة الواحدة. قطر المشرقة. قطر المزدهرة. قطر الأصالة. قطر الحضارة. قطر العز. قطر المجد. قطر الشرف. يا مرحبا بأهل الهجن وأهل التحدي والوقار شيوخ واصحاب السعاده. مرحبا باللي حضر في مهرجان اللي له قلوب العرب دار ووقار. هذا الامير الوالد اللي عز شان اهل قطر. عز العرب والمسلمين وكل من جاره ايجار وطور بلاده لين علت من ورا حدود. القمر اسد من ملوك الاسود اللي له الاصبع تشار خلي عرينه ما يقرب منه جن ولا بشر. من لامنا في حب ابو مشعل عليه اللوم دار. عشنا معه والهلوفة منا على طول العمر. اذا مشاهدينا الاعزاء ينطلق قبل قليل شوط السيف الذهبي. شوط السيف الغالي. لمن السيف الذهبي؟ نتجه بكم مشاهدينا الاعزاء الى مقدمة الشوط الى المركز الاول. وعد مع الصدارة. وعد الغرافة على صدارة الشوط على المركز الاول لهجن الغرافة المملوكة لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني. بينما التسلل بدا من الفراشة لهجن الشقب. لهجن الشقب. لهجن الشقب تتسلل إلى المعالي طامحة لانتزاع هذا السيف الغالي. سيف أميرنا الوالد الأمير الوالد. ياهو شرف عظيم. ياهو انتصار كبير. ياهو ناموس ما بعده ناموس. الله يا
يا سلام يا سلام. الغرافة مع المقدمة، عادت وعد مرة أخرى لهجن الغرافة مع المركز الأول مع صدارة الشوط، وعد بقيادة المدهش بقيادة مضمر منصف سالم بن عامر المدهوشي من يقدم هتان المرشح الأقوى في هذا الشوط. بينما المركز الثاني الفراشة لهجن الشقب المملوكة لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني الحاضر وأيضا والداعم أيضا في هذا المساء، وبحضوره ترتفع معنويات ملاك الهجن بهذا الحضور الميمون. هذه على المركز الثاني، بينما دور المركز الثالث ومن تتقدم على صعيد المركز الثالث في هذه اللحظات وتتسلل المركز الثالث تتقدم فيه ربيجة من هجن المرخية. على المركز الثالث يضمرها عوض بن سعيد بن هدوب. يا بن هدوب السيف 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 الذهبي، يا مضمر الشاعرة، يا من خطفت الشلفة الفضية في شوط الحقائق مع هذا الشعار المميز، شعار هجن المرخية. دور المركز الرابع شعار بارود يتقدم مع سعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني بقيادة حسين بن محمد بن سفران مع الهورية على المركز الرابع. بينما المركز الخامس تتقدم ربيجة وحصل دخول وتسلل من قبل لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. شامة تتقدم على المركز الرابع في هذه اللحظات. الله، المضمر الشرس راشد بن بطي الزعبي راشد بن بطي الزعبي في هذه اللحظات. مشاهدينا الأعزاء، تتقدم شامة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، ممثل هالعين خالد الليلة، ممثلا لهالعين خالد في هذا المهرجان المميز، في هذا المهرجان السنوي الكبير. السيف الذهبي لمن؟ سيف هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، سيف الحيل من سينتزع السيف. يا مضمرين، يا متابعين الأعزاء، في أيضا حيث تلقى هذه الرياضة الدعم السخي من سمو سيدي أمير البلاد المفدى. سلام يا راس، سلام يا راس من كسب التنافن يا شيخنا، اللي بك نعلق هقاوينا تميم، يلي لك الأمجاد من عنا برقابنا لك ولا يكتب بسامينا. قلبت صحراء قطر يا شيخنا جنة، من سمع عنها يجي من بعد ناصينا. والركض لأهل الهجن، والهجن يلفن تراث الأجداد، جددته وماضينا أوليتها باهتمام منك، نالن بغل الجوايز ومنك الجود يهدينا. تقول طيب النبا لك جاعله سنة، كن الكرم منك ينبع وانت تسقينا، كن الكرم منك ينبع وانت تسقينا. هذا هو السيف الذهبي متابعينا الأعزاء، وشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني مع شامة مع شامة مع شامة مع السيف مع السيف مع السيف. أغلى أشواط هجني أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. الله يا شامة، يلا يا الشرس، حكم أعصابك يا الشرس. فالشوط مختلف التضاريس، مختلف العوامل، المفاجآت واردة، وشامة ما زالت مع المركز الأول، ما زالت مع الصدارة. يلوح السيف الأفق لهجني سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني مع المضمر الشرس. بينما الهورية شعار بارود مع المركز الثاني لسعادة الشيخ فهد بن عبد العزيز آل ثاني. بينما دور المركز الثالث وصلت ربيجة هجن المرخية. يا سلام يا هجن المرخية تعلن هجومها على السيف مع ربيجة مع المضمر عوض بن سعيد بن هدوب. الله يا سلام، أين يتجه السيف الذهبي؟ سيف الأمير الوالد، سيف سمو الأمير الوالد، السيف الغالي لمن يا متابعين الأعزاء، يا جماهيرنا الأعزاء، جماهيرنا الكرام، أين يتجه هذا الناموس في هذا المساء؟ هجن سعادة الشيخ عبد الرحمن بن جاسم بن عبد العزيز آل ثاني، المرخية مع المركز الثاني، ولكن هجن سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني طارت بالسيف، هجن الشقب تصل. يا سلام
قري الظبي المرشح الأبرز تصل على المركز الرابع. الشقب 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 الشقب، يلا يا الهادي يلا يا الهادي يلا يا الهادي. الشوط غير هادي، وصلت قري الظبي وصلت قري الظبي وصلت قري الظبي، تبغي السيف تبغي السيف تبغي السيف، شاشت للسيف، طارت قري الظبي إلى المركز الثالث، انتقلت من الخامس إلى الرابع، ومن الرابع تنتقل إلى المركز الثالث. الله، السيف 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 مع سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني مع المركز الأول، مع شامة مع شامة مع المضمر الشرس مع المضمر الشرس. يلا يا المضمر الشرس يلا يا المضمر الشرس. الله، يا سلام يا سلام، يلا يا الشرس إن شئت غامر، ترى بعض المغامر سداد يا الشرس. الحاجة اللي تبي مهيب، جمع وكسر، اضربها عرض غيب، وعاد الأقدار عاد ما يقطع الفرجة إلا كل قلب جسر. والله كفيل على رزقك ورزق العباد، اللي لك بتاخذه واللي ما يكتب عسر. يا سلام يا سلام، قري الظبي قري الظبي قري الظبي قري الظبي قري الظبي، المرشح الأبرز المرشح الأقوى. هجن الشقب هجن الشقب، تحكم القبضة على السيف الذهبي على السيف الذهبي، سيفي مهرجان سمو الأمير الوالد مع قري الظبي مع قري الظبي. هجن الشقب المملوكة لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني، ولكن المركز الثاني لسعادة الشيخ عبد العزيز الغرافة. هتان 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 الغرافة مع المركز الثالث، ولكن قري الظبي قري الظبي، شامة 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 سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. يا سلام يا سلام، هالعين خالد سعادة الشيخ عبد العزيز، السيف مع سعادة الشيخ عبد العزيز مع المضمر الشرس مع المضمر الشرس. السيف الذهبي السيف الذهبي، السيف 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 السيف، شامة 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 شامة. تهانينا لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، والسيف مع سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني مع المضمر الشرس مع شامة. تنتزع سيف مهرجان سمو الأمير الوالد. تهانينا وسلام يا عين خالد، سلام تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني، وللمضمر راشد بن بطي الزعبي المركز الثاني. قري الظبي لهجن الشقب احتلت المركز الثاني. المركز الثالث هتان لهجن الغرافة المركز الرابع. المركز الرابع وصلت ربيجة لهجن المرخية المركز الخامس. المركز الخامس مخايل لهجن الغرافة. تهانينا وناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. قطعت المسافة شامة منتزعة السيف الذهبي في هذا المهرجان الغالي في 12 دقيقة 10 ثواني 64 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، وتهانينا أيضا للمضمر راشد بن بطي الزعبي، والتهاني موصولة لمسند بن سعيد الجربوعي. المركز الثاني وصلت قري الظبي، قطعت المسافة في 12 دقيقة 11 ثانية 10 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس لهجن الشقب، والثاني لسعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الثالث هتان 12 دقيقة 11 ثانية 96 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لهجن الغرافة. ينطلق مشاهدينا الأعزاء شوط المهرجان، شوط الختام، والسيف الفضي لهجن أبناء القبائل وال5 ملايين ريال. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. تحية مسائية شحانية رئيسية غير الليلة في هذا المساء ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة، على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا متابعينا مشاهدينا الكرام في هذا الشوط الرئيسي، شوط الأشواط، ذروة سنام المهرجان، شوط
انتظره الجميع، يتحدث عنه الجميع في كل مكان، يتحدث عنه الجميع في كل وقت. هذا هو شوط السيف، السيف وال5 مليون ريال قطري للمركز الأول. السيف الفضي، سيف المهرجان، سيف المهرجان. انطلقنا يا متابعين على الهواء مباشرة في هذا المساء في شوط تقشعر منها أبدان المضمرين. دائما نتحدث عن هذا السيف، السيف الغالي، السيف الرهيب، السيف المثير، السيف الذي يترقب حصده. هذه الشعارات حاضرة اليوم، حاضرة في هذا اليوم. تبحث عن ماذا؟ تبحث عن السيف الغالي يا أخواني، السيف وال5 مليون ريال قطري لصاحب المركز الأول، وصاحب المركز الثاني له 2.5 مليون، وصاحب المركز الثالث له 1.5 مليون، وصاحب المركز الرابع له 1 مليون ريال قطري، وصاحب المركز الخامس يحصل على جائزة ضخمة وهي 500,000 ريال قطري. يا سلام، 10 مليون ريال و500,000 ريال قطري لهذا الشوط تحديدا. أقوى وأعتى جائزة في عالم سباقات الهجن، أضخم جائزة يا أخواني رصدت في ميدان الشحانية بدعم من سمو سيدي أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا. أعلن حضور هذه الأسماء، أقوم بإعداد وأيضا سرد الأسماء ال5 المنطلقة. المركز الأول من صايد الرموز يتقدم على المركز الأول، وهذه جمرة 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 الباحثة عن السيف. جمرة على المركز الأول بشعار منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. مع المركز الأول مع صدارتي ومقدمة الشوط. المركز الثاني مرحبا بنوف، مرحبا بنوف. هذه نوف يا أخواني، هذه نوف خليفة بن حمد بن خليفة العطية. هذا الاسم الرهيب، هذا الاسم الغالي، هذا الاسم المثير. ينطلق شعار الجريان باحثا عن تحقيق لقب غالي، لقب غالي. ورصيد اليوم غير، رصيد اليوم غير، رصيد السيف غير. المركز الثالث، المركز الثالث ينطلق من شعار الجريان ولا شعار العيدة، شعار السيلية على المركز الثالث، على المركز الثالث، على المركز الثالث هنا. هذه القطيفية بشعار هجن السيلية اللي يعود للسيد عبد الله بن سعيد العيدة. يطمح العيدة بخطف ذروة السنام اليوم، بخطف ذروة السنام. المركز الرابع، يا سلام يا سلام يا اخواني، ماذا ارى بالمركز الرابع؟ ارى تعويض تعويض تعويض. هذه تعويض، هذه صاحبة السيف، هذه صاحبة السيف في مهرجان المؤسس. هذه اللي حطوا عليها الاخوان الترشيحات، حطوا عليها الترشيحات، حطوا على تعويض الترشيحات. اللي بالمركز الرابع شعار بن وسام على المركز الرابع. يا سلام، طماع بن وسام. والله الليلة طماع بن وسام خذ ال5 مليون في مهرجان المؤسس. اليوم يبغي أيضا السيف الخاص بمهرجان الأمير الوالد. اليوم غير يا بن وسام، ماذا ستفعل اليوم يا بن وسام؟ هذه تعويض على المركز الرابع بشعار بن وسام سعد بن وسام بن سلطان الهاجري. المركز الخامس، المركز الخامس مرحبا بالجزيرة، الجزيرة على المركز الخامس. اسم من اسماء شعار اللورد والمنطلق والمندفع في هذا المسار من مقاتلات الشعار السيلية. على المركز الخامس تنطلق وتندفع، تبحث عن السيف الليلة. السيف الليلة يا اخواني غير، وناموسه غير. من هو سعيد الحظ الليلة؟ من هو العريس الليلة؟ من هو العريس الذي سيزف الليلة ويهدى له السيف الفضي الليلة؟ السيف العريس وبياخذ له 5 مليون. ما هذا الشرف اليوم؟ سيستلم السيف الليلة بشرف كبير من يد سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني الحاضر والمتابع الليلة. الليلة يا ابو حمد غير، الليلة غير. الليلة هذه شكلها ليلة فراق. حاولت اعديها وعيت تعدي. يا سلام
سلام يا سلام يا اخواني يا اخواني. السيف لمن؟ السيف الفضي ال5 مليون ريال قطري لمن؟ يا سلام يا سلام. اليوم سيكتب التاريخ اسم من هذه الاسماء العملاقه، سيسجل حروف من ذهب الليله في هذا الختامي الكبير. أعود إلى مقدمة الشوط. جمرة بشعار الخيارين على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط، تقود الأسماء بشعار منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين مع مقدمة الشوط مع الصدارة. المركز الثاني نوف يا نوف يا نوف يا نوف يا نوف على المركز الثاني. يا هل الخير والمعروف يا هل الخير والمعروف. سلموني على الغالي اسمها من 3 حروف يا عذابي وغربالي. عذابي من نوف الليلة كان خذت السيف غير الليلة بقيادة من اللي يضمر نوف المغامر سعيد بن بط الزعبي. هذا هو الشعار الجريان يحتل المرتبة الأولى ينطلق في الصدارة. المركز الثاني شعار الخيارين مع المركز الثاني وجمرة الخيارين. المركز الثالث هنا تتقدم القطيفية بشعار هجن السيلية. المركز الرابع تعويض. يا لجمهور تعويض نرحب بتعويض وبراعي تعويض وبجمهور تعويض. شوفوا الجمهور يا اخواني، جمهور تعويض، جمهور رهيب الليلة. المركز الخامس هنا الجزيرة بشعار هجن السيلية على المركز الخامس. يا سلام. هذه النتيجة مرة أخرى لحضراتكم، لكن نعود إلى المركز الأول إلى صدارة ومقدمة الشوط إلى السيف لمن؟ السيف الفضي ال5 مليون ريال قطري لمن من هذه الأسماء؟ هذا هو التاريخ. يا سلام. خلاص تبقى أمامنا تقريبا 4 دقائق فقط ويحسم السيف الليلة، يحسم السيف. يا سلام يا سلام يا نوف يا نوف يا نوف يا نوف على المركز الأول. يا نوف عذبتيني يا نوف على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط. نوف الجريان مع المركز الأول مع صدارة ومقدمة الشوط مع المركز الأول. المركز الثاني القطيفية بشعار هجن السيلية اللي يبحث الليلة عن التاريخ، يبحث الليلة عن الشرف، يبحث الليلة. الله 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 يا سلام. المنعطف الأخير بان السيف سيف المهرجان يا أخواني. شوفوا تعويض، شوفوا البطلة قادمة، البطلة تعويض قادمة بكل قوة، قادمة بشعار بن وسام، الله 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 الله. هذه البطلة، هذه المرشحة لهذا الفوز، لهذا الانتصار. أي فخر يا بن وسام، أي فخر. ولكن العيدة حاضر. الله. هجن السيلية قادمة بكل قوة، مندفعة إلى السيف. الكيلومتر الأخير. الله. سيف المهرجان لمن؟ سيف المهرجان. أقوى السيوف، أعتى السيوف يا العيد الليلة يا العيدة الليلة. ليلة عيد لكم بن وسام. قلت لكم طماع بن وسام مع تعويض بن وسام. القطيفية قطيفية السيلية بن وسام. الله. السيف اللورد. العيدة ماذا تفعل يا العيدة؟ التاريخ يتحدث يا العيدة الليلة. العيدة اللورد
هجنة يا سلام يا سلام يا العيدة يا العيدة هجن السيلية هجن السيلية يا سلام السيف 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 للسيلية السيف للعيدة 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 لعبد الله بن سعيد العيدة للورد اللورد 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 سيف المهرجان سيف المهرجان سيف المهرجان مهرجان مع القطيفية مع اللورد مع اللورد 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 العيدة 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 يا سلام خطف السيف العيدة راح بالسيف راح بالسيف العيدة عبد الله بن سعيد العيدة اللورد يخطف هذا السيف الغالي سيف المهرجان تهانينا والناموس للورد عبد الله بن سعيد العيدة الذي خطف هذا السيف الغالي بكل ثقة وفازت القطيفية بهذا السيف الغالي. القطيفية إذن بشعار هجن السيلية تخطف هذا الرمز الغالي تخطف السيف السيف الفضي السيف لعبد الله بن سعيد العيدة فاز في هذا المساء تهانينا والناموس. التوقيت الزمني 12 دقيقة 8 ثواني 20 جزءا من الثانية تهانينا والناموس على فوز القطيفية وشعار هجن السيلية. المركز الثاني منصورة التوقيت الزمني 12 دقيقة 9 ثواني 18 جزءا من الثانية هذه منصورة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. المركز الثالث تعويض بشعار بن وسام 12 دقيقة 9 ثواني 32 جزء من الثانية تهانينا والناموس. إذن تهنئة للورد عبد الله بن سعيد العيدة الذي خطف سيف المهرجان وذروة سنام هذا المهرجان السيف الفضي الشوط المليوني يحققه اللورد عبد الله بن سعيد العيدة بعد منافسة ولا أروع. هذا هو شعار عبد الله بن سعيد العيدة يخطف ذروة سنام هذا المهرجان. تهانينا أبو سعيد على هذا الفوز وهذه لحظات التتويج متابعينا مشاهدينا الكرام ولحظات وصول سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني إلى المنصة الرئيسية ليتوج الفائزين في هذا المساء أصحاب الأشواط الرئيسية في هذا اليوم. تهانينا لكل الفائزين وسعادة عبد الله الكواري نائب رئيس اللجنة مع سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني. وهذه لحظات التتويج ولحظات الانتصار ولحظات الفوز في أمسية ولا أروع الليلة. أهنئ كل الفائزين في هذا المساء. هذه لحظات التتويج ولحظات الفوز ودروع تذكارية لداعمي هذا المهرجان. وهذا بن عنزان يستلم درع تذكاري المدير التنفيذي لبنك قطر QNB وأيضا درع تذكاري آخر لأحد الداعمين لهذا المهرجان الغالي على قلوب أبناء الخليج شركة أريدو ووليد بن إبراهيم السيد درع تذكاري أيضا من يد سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني رئيس اللجنة الأولمبية. ولحظات تتويج الفائزين برموز هذا المساء البداية مع أول رموز هذا المهرجان بارود الذي خطف الخنجر الذهبي بشعار سعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني. خطف الخنجر الذهبي في شوط رئيسي مفتوح في هذا المساء والمضمر حسين بن سفران وسعادة الشيخ جاسم بن سعود آل ثاني ومحمد بن علي بن جرحب يستلمون خنجر بارود ومضمر بارود حسين بن سفران
يرفع الخنجر عاليا بهذه المناسبة الغالية، وفوز تاريخي يسجل بشعار سعادة الشيخ سعود بن فهد آل ثاني. تهنئة للوالد فهد بن عبد العزيز آل ثاني داعمي ومالك هذا الشعار الكبير مالك بارود. بينما الخنجر الفضي وشعار علي بن حمد بن مقارح الذي فاز بالخنجر الفضي في الشوط الرئيسي المفتوح لزمول أبناء القبائل. وعلي بن حمد بن مقارح مالكي هباش يستلم الخنجر الفضي من يد سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني. تهانينا لأبو حمد على هذا الفوز المستحق. ننتقل بعد ذلك إلى شوط خنجر الزمول العمانيات الذي فاز به شعار هجن الشحانية مع معارك ومحمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي خطف الخنجر في الشوط الخاص بالعمانيات. الخنجر الذهبي طبعا يحقق ويفوز، وسعادة الشيخ حمد بن تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني وإخوانه يستلمون الخنجر، خنجر معارك الذي فاز بشوط العمانيات. تهانينا لسعادتي على هذا الفوز المستحق. وهذه شلفة الراسية بشعار هجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فاران المري. الشلفة الذهبية مع الراسية وسالم بن فاران وسعادة الشيخ حمد بن تميم وأنجال الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني يرفعون الخنجر والشلفة في مناسبة ولا أروع في هذا المهرجان الغالي على قلوب أبناء دول مجلس التعاون الخليجي. منصف الذي خطف شوط العمانيات الزمول العمانيات بشعار سالم بن عامر المدهوشي القادم من سلطنة عمان. يتقدم المضمر ومالكي منصف سالم بن عامر المدهوشي مستلما ومحققا وفائزا بالخنجر الفضي. تهانينا والناموس. نصل في هذه اللحظات إلى أشواط السيوف، سيوف المهرجان. قبل أن نعلن فوز أشواط السيوف، هذه مخيفة وشلف العمانيات بشعار بن جذنة محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي بن جذنة المري الذي خطف الشلفة الخاصة بالعمانيات مع مخيفة في مساء ولا أروع. حقق من خلاله هذا الفوز الذي تستحقه مخيفة الفائزة بالشلفة الفضية في شوط العمانيات. تهانينا والناموس لبن جذنة على هذا الفوز واستلام الشلفة الفضية من يد سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. الآن متابعينا مشاهدينا الكرام أشواط السيوف وشامة بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني الفائزة بالسيف الذهبي في فوز يستحقه هذا الشعار. هنا سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني يتقدم، ويتقدم المضمر الشرس راشد بن بطي الزعبي، وسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد يرفع السيف عاليا راعي شامة، وهذا هو مضمر شامة،
مسند بن سعيد الجربوعي وسلمان بن سعيد الجربوعي وسعيد بن بطي ومحمد بن سالم وعلوان الجحافي يستلمون هذا السيف الغالي الذي انتظره سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وحققه في هذا المهرجان الغالي. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. نصل متابعينا مشاهدينا الكرام إلى ذروة سنام المهرجان. القطيفية تخطف وتفاجئ الجميع بشعار غني عن التعريف، شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة، الشعار السيلاوي. ويتقدم عبد الله بن سعيد العيدة مالك هجن السيلية الذي حقق السيف وواعد فأوفى هذا البطل بناموس ولا أروع الليلة، يخطف ذروة سنام المهرجان. تهانينا أبو سعيد. وأيضا يتقدم صالح بن سعيد العيدة ومحمد بن علي بن حلفان ومضمر القطيفية وسعيد بن عبد الله بن سعيد العيدة يتقدمون لاستلام السيف الغالي من يد سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني. تهانينا على هذا الفوز أبو سعيد، وتستحق الناموس ويستحق هذا الشعار الذي حقق أغلى سيوف المهرجان. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق في هذه اللحظات، لحظات التتويج الأروع والأغلى والأجمل عند عبد الله بن سعيد العيدة. وأيضا هنا حمد بن عبد الله العيدة معه السيف وسالم بن عبد الله العيدة يستلمون السيف، ولحظات التتويج الرائعة. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى ختام هذا المهرجان، وبعد أن أعلنا المراكز والتتويج وأيضا الفوز بهذا المهرجان الغالي، كل فائز، كل من حضر لميدان الشحانية فائز، كل من شارك، كل من تابع، كل من حضر هو فائز مع هذا المهرجان الأروع والأغلى في سباقات الهجن. تهانينا والناموس لكل الفائزين، إلى أن نلتقي إن شاء الله في سباقات قادمة. تقبلوا تحيات فريق العمل في قناة الريان الفضائية من معلقين، من مخرجين، من مصورين، وتقبلوا تحيات زملائي المعلقين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.